الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر سمع الله لمن حمده بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا الله سمع الله لمن حمده الله أكبر
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تبارك ربنا وتعاليت. اللهم بارك لنا اللهم بارك لنا اللهم بارك لنا في رزقنا اللهم بارك لنا في أموالنا اللهم بارك لنا في أموالنا اللهم يا ربنا يا مولانا اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم استر عوراتنا وآمن رواتنا اللهم استر عوراتنا اللهم ارحم أحوالنا ولا تنظر سوء أعمالنا اللهم ارحمنا اللهم اسمع قولنا يا سميع اسمع قولنا يا مجيب أجب دعوتنا يا مجيب يا قريب يا سميع يا عليم يا فتاح يا رزاق يا وهاب يا باسط يا رافع يا معز يا عزيز يا عزيز يا عزيز يا عزيز أعزنا في الدنيا والآخرة
يا رب العرش العظيم يا رب جبريل يا رب جبريل يا رب ميكال يا رب إسرافيل يا رب الملائكة يا رب النجوم يا رب كل شيء يا رب كل شيء يا وارث كل شيء يا من يرى ما في الضمير ويسمع أنت المعد لكل من يتوقع يا من يرجى للشدائد كلها يا من إليه المشتكى يا من إليه المشتكى والمفزع يا من خزائن رزقه في قولكم غم فإن الخير عندك أجمع ما لي سوى فقري إليك وسيلة فبالافتقار إليك أيدي أرفع حاشا لمجدك أن تقنط عاشيا الفرث أجدل والمواهب أوسع ربنا تقبل منا تلاوتنا وتقبل منا دعاءنا وتقبل منا نداءنا يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا المن والإحسان يا رحمن يا حنان يا رب الجنة يا رب الجنة نسألك الجنة نسألك الجنة اللهم ارفع درجاتنا في الدنيا والأخرى اللهم ارفع درجاتنا بالقرآن العظيم يا رحمن يا رحيم يا قدوس يا سلام لك الحمد ولك الشكر لك الحمد ولك الشكر نحن عبيدك نحن عبيدك نحن على عهدك ووعدك ما استطعنا نعوذ بك من شر ما صنعنا اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ونعوذ بك من عذاب النار ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال اللهم اشف سقيمنا اللهم قوي أرواحنا قوي أجسامنا اللهم قوي أعيننا اللهم قوي قلوبنا اللهم قوي عظامنا اللهم قونا اللهم قونا يا قوي يا قادر يا مقتدر يا قدير يا قدير يا غفار يا غفور يا غفور يا غفار يا غافر الذنوب يا غافر الذنوب يا غافر الذنوب اغفر لنا وارحمنا ولوالدينا ولمشايخنا ولعلمائنا ولجميع المسلمين والمسلمات اللهم اشف أجسامنا اللهم احفظنا من كل الوباء ومن كل داء ومن كل هم وغم ومن كل هم وغم يا رب الشمس والقمر يا رب السماوات والأرض يا رب الأشجار يا رب الأحلام يا رب الماء يا رب الماء يا رب الأرض يا رب السماوات السبع ورب العرش العظيم يا رب العالمين
العرش العظيم يا رب العرش العظيم تقبل توبتنا تقبل عباداتنا إنك أنت السميع العليم وصلى الله على النبي